شفت بعينك من بعد من بعد عينك يا الولي جاش اللي بعينك من بعد عينك اليوم عباس
إني لم أبعثك إلى الحسين لتكف عنه ولا لتطاوله ولا لتمنيه السلامة ولا تكون له عندي شفيعا. انظر، فإن نزل الحسين وأصحابه على حكمي فابعث به إلي سلما، وإن أبوا فاسحب إليهم حتى تقتلهم. جابك شوية خطير. هات عيني يا ابني. هاي فريش بيه.